जी बेटा कौन सा सिपारा जी? वक़ाल الذي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كذب أصحاب الأيكة المرسلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين قال ربي أعلم بما تعملون فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين وإنه لفي زبر الأولين أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون فإذا نزل فيقولوا هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين وتوكل على العزيز الرحيم ولا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين وأنذر عشيرتك الأقربين واحفظ جناحك لمن اتبعك من المؤمنين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين
फ़इन असौक फ़क़ुल इन्नी बरीउम मिम्मा तअमलून व तवक्कल अलल अज़ीज़िर रहीम। बस शाबाश, आपने तो आज कमाल कर दिया यार। क्या नाम था आपका? उमर हमज़ा भाई। आपने आज जो है ना जी बड़ा ज़बरदस्त जायज़ा दिया है। आज का जायज़ा आपका कामयाब, ठीक है। अभी तक जो जायज़े दिए थे वो भी कामयाब थे, लेकिन फ़र्स्ट क्लास नहीं थे। तो आज का जायज़ा आपका क्या हो गया? फ़र्स्ट क्लास हो गया, ठीक है। नाजरीन, ये इसका बच्चे का जायज़ा है। इंशाल्लाह यूट्यूब में आप देखेंगे और इस बच्चे को लाइक भी करें, इसको शेयर भी करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। इसकी हौसला अफजाई के लिए कमेंट्स भी करें, ठीक है जी। ठीक हो गया भाई? चलो शाबाश, वेरी गुड।